لا يمكن الوثوق بأحد. جارك جاسوس وإن ثبت العكس. حتى داخل الأسرة هناك من يحصي عليك الأنفاس. شبكة المخبرين تمتد من الداخل حتى الشتات لتكتب عنك التقارير وتنقل لدوائر النظام عنك أدق التفاصيل. هذا ما يعتقده معظم الناس هنا، فإن لم تكن من كبار معجبي السلطة ورأس هرمها فدربك الطبيعي رحلات ذهاب وإياب من السجن وإليه، وربما الإعدام أو الاختفاء والتغييب القسري. أنت لست في كوريا الشمالية ورئيسك كيم، بل في دولة عربية بات لقبها بيونغ يانغ العرب أو كوريا الشمالية فرع إفريقيا، ورئيسك أفورقي الذي ما زال يسن أغرب القوانين في إريتريا، حيث تجند العجائز والفتيات وتغلق الجامعات وتحظر شرائح الهواتف، ويخدم في جيش الزعيم الرجال والنساء والأطفال، وحتى من بلغ من العمر عتية لا فكاك له من خدمة جيش القائد لمدة قد تصل إلى أكثر من 10 أعوام، ما يحدو بالآلاف الهرب شهرياً. لكن لمن يجد للخلاص سبيلاً من حكم أسياس أفورقي الرئيس المؤقت الذي يحكم منذ نحو 30 عاماً بلداً يغرق بالفقر، فيما الحكومة تفرغ كثيراً من وقتها لحل مشاكل العنوسة، لدرجة سن قانون يجبر الرجل على الزواج من 2 على الأقل. إليك بعضاً من قصص الحياة في إريتريا، الدولة العربية المنسية. إريتريا، الآذان الأول. هذه إريتريا، الدولة العربية الصغيرة مقارنة بجيرانها السودان وأثيوبيا والصومال واليمن. شواطئها الساحرة تمتد شمالا في منطقة القرن الإفريقي على مسافة 1200 كيلومتر على البحر الأحمر، حيث تضم إريتريا 126 جزيرة، أشهرها أرخبيل دهلك الذي يضم وحده 25 جزيرة من أجمل جزر البحر الأحمر، إلى جانب موانئ من أهمها ميناء عصب ومصوع. وبنظرة على التاريخ يذكرون بأن صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما هاجروا من مكة إلى الحبشة حطوا رحالهم لفترة في مدينة مصوع على ساحل البحر الأحمر، حيث توضأوا وأقاموا أول أذان جهرا في الإسلام عام 615 ميلادية، ما يعطي إريتريا قيمة إسلامية وتاريخية كبيرة. وفي ذلك الوقت كانت القبلة بيت المقدس في فلسطين، لذلك ما يزال محراب مسجد الصحابة المبني من الحجر البحري متجها نحو المسجد الأقصى إلى يومنا هذا، رغم تحول قبلة المسلمين إلى المسجد الحرام، إلا أن الإريتريين لم يعدلوا على المسجد حفظاً لمكانته التاريخية. أما بالحديث عن الجغرافيا والسياسة فإن لقرب إريتريا من مضيق باب المندب حكاية مطامع حولت نعمة موقعها الاستراتيجي إلى نقمة، إذ لم يهنأ الإريتريون بحياة مستقرة رغدة منذ نشأة إريتريا كدولة بحدودها المعروفة حالياً عام 1890، حيث عانت البلاد من الاستعمار الإيطالي لعقود قبل أن يحل بدلاً عنها الاستعمار البريطاني مدة 10 سنوات. ومع حلول عام 1952 رفض الإمبراطور الأثيوبي هايلا سيلاسي أن تتفتح عيون الإريتريين على الحرية، فأدخل إريتريا في اتحاد كونفدرالي مع أثيوبيا حتى عام 1991، وهو التاريخ الذي نالت فيه استقلالها من أثيوبيا شكلياً. أفورقي المؤقت إلى الأبد. مع تحقيق الاستقلال وتشكيل الحكومة الإريترية عام 1993 اعتقد الإريتريون أنهم نالوا حريتهم ليشرعوا ببناء دولتهم، إلا أن الحلم انتهى مع تسلم أسياس أفورقي مقاليد الحكم بعد اتفاق بين مكونات جبهة التحرير الإريترية،
فكان إعلان الحكومة المؤقتة لإدارة البلاد ريثما يتم إعداد الدستور وبناء مؤسسات الدولة، غير أن أفورقي انقلب على شركائه وانفرد بالحكم، وبات الرئيس المؤقت حاكما وديكتاتورا إلى الأبد. فلم يعد هناك زعيم إلا أفورقي، ولا صورة ترفع إلا صور أفورقي، ولا أحزاب غير حزبه، ولا فكر غير فكره، ولا حياة سياسية ولا برلمان ولا دستور إلا من أمر أفورقي. أما من يعارض فمصيره المعتقلات والتغييب وحتى الإعدام. وما هي إلا بضع سنوات حتى ظهرت المقارنات بين إريتريا وكوريا الشمالية. بيونغ يانغ العرب. مع وصول كيم جونغ أون عام 2011 لحكم كوريا، باتت المقارنات تتصاعد بين الحاكمين غريبي الأطوار، كيم في كوريا الشمالية وأفورقي في إريتريا، حيث باتت تصنف إريتريا ضمن أسوأ دول العالم في سجل حقوق الإنسان، ويطلق عليها كوريا الشمالية إفريقيا وبيونغ يانغ العرب، في ظل تقارير أممية تؤكد فرار آلاف الإريتريين من البلاد شهرياً في محاولة للهرب من الفقر المدقع والفرار من الخدمة العامة في الجيش، بعد إقرار أفورقي نظام تجنيد فريد من نوعه يجبر الشاب أو الشابة أن يمضي في الخدمة العسكرية أكثر من 10 سنوات بلا مقابل مادي. كما أن قانون التجنيد الإلزامي يتيح للسلطات تجنيد من يتجاوز عمرهم 50 وبعض الأحيان 70 عاماً. وفيما يخص الجامعات، يبدو أن عداء أفورقي مع التعليم كبير جداً، حيث كانت في إريتريا أيام الاحتلال الأثيوبي جامعة واحدة، ومع حلول عام 1972 تأسست جامعة أسمرا لتحل محلها، وباتت الجامعة الوحيدة في البلاد وحملت اسم جامعة الأسرة المقدسة قبل أن تغير اسمها إلى جامعة أسمرا. وبعد الاستقلال عن أثيوبيا، باتت جامعة أسمرا ملتقى للعلماء والأساتذة والطلبة والتيارات الفكرية المناهضة لنظام أفورقي، ما حدا به إيقاف نشاط الجامعة تدريجياً عبر وقف قبول الطلاب في الجامعة عام 2003-2004 قبل بدء ملاحقة طلاب جامعة أسمرا وأساتذتها الذين فروا من البلاد بمن فيهم مدير الجامعة، لتتوقف جامعة أسمرا نهائياً عام 2006، لتلجأ الحكومة الإريترية إلى إنشاء 8 كليات جديدة وزعتها على 4 أقاليم، مع تجريم مجرد نطق كلمة جامعة أسمرا في أي مكان لعدم إحياء حاضنة لمعارضي سياسات النظام. كما تتشابه إريتريا مع كوريا الشمالية بسن قوانين غريبة من أجل قضايا محددة وتجاهل مشاكل مصيرية تعصف بالإريتريين، إذ إن الحكومة الإريترية الوحيدة في العالم التي أصدرت قانوناً يجبر الرجال على تعدد الزوجات وضرورة زواج الرجل من 2 على الأقل حتى لا يتعرض للسجن مدى الحياة، مع معاقبة المرأة التي تعترض على زواج زوجها من امرأة ثانية بالسجن المؤبد. وفيما يخص الإعلام، تشبه إريتريا كوريا الشمالية بأن الحصول على أي معلومة أمر في غاية الصعوبة، حيث لا توجد في البلاد أي وسيلة إعلام لا تسيطر عليها الحكومة، إذ إنه ليس في إريتريا سوى تلفزيون واحد وإذاعة واحدة وصحيفة واحدة. ورغم ضعف خدمة الإنترنت لدرجة يصعب معها الولوج إليه، ما زالت السلطات في أسمرا تحظر معظم المواقع الإخبارية، كما أنه لا يسمح لأي مواطن باستخراج شريحة هاتف النقال إلا بشروط كثيرة، على رأسها أن يكون له سكن ثابت باسمه مع حظر خاصية إرسال الرسائل النصية خارج البلاد، وإلغاء وجود خدمة التجوال الدولي، ومنع إمكانية اقتناء الأجانب شريحة جوال عند زيارتهم البلاد إلا بمصادقة من وزير الإعلام شخصياً. إريتريا المهاجرة.
رغم أن الهجرة ليست جديدة في إريتريا، إلا أن بداية التسعينات حملت معها شكلاً جديداً من الهجرة المستمرة، حيث يمكن القول اليوم أن نصف الإريتريين هربوا من بلادهم. وبينما كانت الهجرة قبلاً حكراً على النخب التي تستطيع مغادرة البلاد، بدأت الشرائح المجتمعية الأشد فقراً بإيجاد طرق للهرب أيضاً، وهو ما لم يضر بالسلطة في إريتريا، حيث عمدت إلى جعل الأموال المحولة من المهاجرين للداخل مصدراً رئيسياً للدخل. كما فرضت الحكومة ضرائب كبيرة على الإريتريين مقابل الخدمات القنصلية، مع استغلال أن مغادرة البلاد لم يعد خياراً لكثير من الإريتريين، بقدر ما أنها أصبحت مسألة حياة أو موت، بحسب تقارير إعلامية تتحدث عن تزايد كبير بهرب إريتريين، خاصة من التجنيد الإجباري، غالباً سيراً على الأقدام في اتجاه ليبيا والبحر المتوسط وإيطاليا، بالتزامن مع ازدياد الفقر والبطالة والظروف المعيشية سوءاً. ليبقى الفارق بين إريتريا وكوريا الشمالية أن أسمر لا تملك الوسائل المالية والتكنولوجية التي تملكها بيونغ يانغ للحفاظ على سلطتها على الناس، وعلى عكس كوريا الشمالية النووية القوية عسكرياً، يبدو أن الرعب العسكري الذي خلقه أفورقي ليس مسلطاً إلا على الإريتريين، حيث ما زالت حدود إريتريا من بين أسهل الحدود التي يمكن اختراقها.